مباراة زاخو والطلبة، زاخو العالمي الجماهيري المتعة والاستمتاع ضد الطلبة أنيق الدوري ونجوم العراق. الله الله، مباراة إلا full، راح تشوفون أحداث وأهداف لزدوزية. مستحيل هاي المباراة تخلص 0-0 أو تعادل، طاق ما طيق بوكسيات. وياك احمد ياسين. ليش؟ مش عارف شنو ما متاكد؟ ما تكسير ما والله يخافون الطلبة يرجعون. يلا شوف ما يخالف ما يخالف، هو التحكيم هو هناك باوروبا طيح حظه، تريد هنا؟ بس بعد هاي سخدته شماعة بعد ما هاي مو شماعة. روح احمد ياسين والله. اوه وين هاي؟ الله والله حلو. شنو بعد؟ اعتقد بيها تسلل. ايه محمد فريد زاخوليين ضخمين دفاع جاي. اوف ما حطقها ولكم 3 على ابليسكم. لا ان شاء الله يجي ان شاء الله. يعني شنو بدي يسوي الان؟ تعال الله شوفه الله شوفه. اوه حلوة حلوة. الله وين طيب يبتسم هذا علاوي النجم واللي يشوفه يبتسم. هو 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 هو. روح روح مع ابن عطوان روح. اوف روح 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 عيني روح روح. حلو حلو. وشوف شوف ابو عطوه. الله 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 يا ابو عطوه، والله عالمي، والله يستحق افضل لاعب بالدوري بالعراق. الله الله يا عطوان. بس شو انت شوف المرور هسه، انت مالك علاقة هسه، انت ضجت ليه سجل. شوف شوف مولاي، شوف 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 المرور. الله، هذا الاول وهذا الثاني والبوم. فهد قل لي انت وين رحت يا فهد، قل لي انت وين رحت. الله الله يا عطوان، والله يستحق خذ افضل لاعب بالعراق بسنة 2024، ويستحق افضل لاعب بالعراق سنة 2025. الله الله يا عطوان، يا عطوان يلا بيك البركة. الله يخلي الزبيدة يطرده. شوف شوف جاي يسوي عطوان، بس شوف ركز جاي يسوي عطوان. اوه والله قداره. شنو؟ نفس السيد هو. حلوة بس والله حرام. ولك الطلبة دخلوا بقوة، طبعا بقوة دخلوا الطلبة. ولو الله الثقيل صار لي ساعة اقول عليه ثقيل. هذا اللعب الانيقي. اوه جاية الجماهير الطلباوية. الله وش دخلك بيناتهم، وش دحوسك. الله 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 الله. لا بس هم من دخلوا بقوة، انا قلت انا. ولك راحوا. الله اوف ولكم على كيفكم. اوه. ضاج سعد ناطق. والله شلون طقوه؟ وين هو سعد ناطق؟ وين هو؟ هذا هو من هنا، مو يم هاي الدربكه. قبل لا هذا بعدين هذا. اوه ركبتي واد لزقت بيه الاصابات. طيب يلا يلا كرري. حلو يلا. اوه والله خطره. نفس راسك منها والله قلت جولان. والله هذا ظل واقف علي كاظم. هلا هو وصلاتي، هو جاي. وسلاتي هو جاي يصنع بعد هذا علي كاظم. والله ظل واقف. عطوه ويلا يا ابو عطوه حطها بالهدف. الله ثواني احسن فريق بالعراق. ولوك والله انقلبت. روح روح يا صح يا صح. اوف الله يلعب الله يلعب. رحم الله والديك. لا اوف طقيت اياها على ابليسه. خلا تنزل والله. شلون خلينا بعدين. هذا اليوم كدش كلش، عنده مشاكل عائلية ما اعرف شنو. والله ما بيه تسلل. خلا تنزل واكبسها. والله خلا تنزل واكبسها يا صعبة. شوف شوف شو طقها صديق جيد. 26,000. اريد فوز. شفته قال له وقت ارجع لا تجادله. قال له شخصيات لا البلوش غير. بعد حسين عمار انا ابو علي. ولو الله على لعبك. قال علي مو زين يا زين، وقال زيد اسماعيل انت. محمد يضرب اسماعيل وزي اسماعيل بالجو يقول زي اسماعيل. زين اسمع زين تحسين زي قال. تحسين ولا هذا زي تحسين هذا زوج عنده عداوة. هذا وجه من زين تحسين، هذا ما شنو هذا. لا زين اسماعيل نسيت. والله من زين تحسين، والله من زين تحسين يا زين. هذا هذا يا الطلبة. كان بالهجوم. لا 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 حلوة والله عبر ولك. يلا نعلى على يلا منا واحمسها. يلا هاي ما تجي بعد. الله yes. هلا اي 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 excuse me. كوستافا اليوم كلش مو زين، بس هذا الهدف سواه collection. ايه الله الله الله. شوف الجماهير وتونس عمي، يستاهلون الدوري. قلنا لكم يستاهلون الدوري. شوف الجاي يسوي طلال البلوشي، شوف التغييرات والتبديلات. بس غير اجى هو الغيث. ايه داخل. شوف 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 وين بالتسلل، بس اريد اعرف وين التسلل يباه. الله طالب وين؟ شوف يبا وين التسلل. الله الله الله. ويا طلباوي يا طلباوي احسن لك روح نام يا طلباوي. يعني محمد شجعك للطلبة، بس اريد اعرف ايش شجعك للطلبة، شنو فكرت من شجعت الطلبة؟ مجال عطوان. هلا هلا استمتع استمتع مع الزاخولي. الله الله. يلا ابو حشيش، يلا الاردن الدولي. الله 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 يا ابو حشيش. موسيس. هلا هلا كوستافو. الله بعد المرور. الله يا رجال عطوان. والله الله الله. والله لو كاملة والله حلوة. جملة تكتيكية حلوة والله ما انطاها. لا جاي يسوي شنو هاي؟ كظاخ. كهرباء. روح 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 شد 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 شد. اوه لا على ابليسنا واصله. ايه شنو اعانه؟ الله. اوف، ولك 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 ولك، ربك ستر. عبعوب شوف عدل يا اخو. ربك زينه زينه، علي كاظم زينه. زاخولي زاخولي. هذا انت ما تجيب عزل. الله بويوي، والله خطره المواس هاي جابها يا الشرطه. التعادل. بطل بطل علي كاظم عمي، افضل لاعب بالمباراه. ولك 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 ولك، يا الله زينه والله. صفر. الله الله يا زاخولي، زاخولي يعتلي الصدارة. يا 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 الله يا طلال البلوشي، الله زاخو ونسيت الدوري العراقي واقطع.